السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. عواشر مبروكه بالصحة والسلامة وطول العمر. حنا على وجه سيدنا رمضان، الله ييسر امور الجميع ويفوجها على اي واحد. المهم هنا كي كتشوفوا راه حنا في transport غاديين من اسطنبول، من المطار د اسطنبول l'hôtel مع الدراري. المهم راكم كتعرفوا الانسان تيوصل لشي بلاد تيكون excité، باغي يتسارى، باغي يخرج، باغي يفوج. المهم هنا غنمشيو l'hôtel ان شاء الله، غادي نبدلو، غدا نبداو معكم الفيديو جديد. هنا كي كتشوفوا الصباح شاركنا معكم الفطور. يعني هاد l'hôtel بالضبط فيه فطور تركي 100%، ما كاينش شي حاجة اخرى يعني لا غادي تبان لي انا مختلفه. انا كنشوفو انه تركي 100%. المهم اللي مشى لشي بلاد راه غادي يتعود على المدة اللي غادي ينسجم معاها باش ما عطى الله. المهم ما شاء الله عندهم شي حوايج زوينين كيعجبوا، وكاين شي حوايج يعني كتختلف على حسب تقاليد كل واحد وكيفاش، ولكن الحمد لله الخير موجود. انتم كي كتشوفوا غادي نفطروا ان شاء الله، وغادي نشاركوا معكم الخرجه ديالنا ديال اول نهار في اسطنبول. اول حاجة اللهم لك الحمد، الجو يعني كان au top، une semaine مخيره، ما كانت لا شتا لا برد لا والو، دوزناها magnifique. هذه واحد الحديقة اللي كاينه من مور المسجد الازرق. بما اننا استغلينا الفرصة والجو زوين تمشينا غير على رجلينا، منها كنكتشفوا البلاد ومنها كنحاولوا اننا نعتمدوا على راسنا. واخا شرينا la carte ديال المترو وداكشي شارجيناها. اول حاجة منين وصلت هي انني درت la puce turque باش نقدروا نديروا ال GPS ونتنقلوا فين ما بغينا باش حتى حاجة ما تغلبنا. المهم دوزنا انا وليداتي واحد الاوقات واعرة، نشطنا، خرجنا، تسارينا، دقدقتهم، مشي ما كاين غير la marche. شاركنا معكم اللحظات الزوينة واي حاجة شفناها نتوما كي كتشوفوا شاركناها معكم، باش ان شاء الله اي واحد بغى يمشي لتركيا راه كاين ما يتشاف. غير ال défaut الوحيد اللي ما عجبنيش من 2019 2024 الاثمنه غلات بزاف على اللي كنت شفت. و تي انا غادي نكون صريحه، تيستافدوا بزاف مني تيشوفوا انسان touriste ولا كيحيدوا لك الجلدة على العظم. وهذه هي النقطة اللي ما عجبتنيش في هاد la période هذه اللي دوزت. le reste الحمد لله كلشي داز غزال، حتى حاجة الحمد لله كلشي داز مزيان، ما تعرضنا لا للعنصرية لا حتى شي حاجة، اللهم لك الحمد. وبما ان تركيا ما شاء الله عامرة بالمغاربه وعامره بالجزائر وعامره بالسوريين، ويعني ما لقيناش كاع صعوبات الحمد لله كلشي داز مزيان. هي هذا المشكل ديال الاسعار راه الله يجي بالغفلة بين البيع والشاري هذه عادية. ايوا المهم نتوما حنايا هذا النهار هذا غادي تساراو معنا، الدراري عجبهم الحال، شافوا شي حويجات عجبوهم، مشينا ديتهم للبازارات تساراو فيهم، شافوا les monuments turcs، يعني اي حاجة قدرت انني يشوفوها ديتهم ليها. والحمد لله مع اسماعيل تبارك الله درنا ال GPS، ما خليناش شي بلاصة اللي ما لحقنا لهاش. وعاد les excursions ان شاء الله مازال نشاركهم معكم هذوك من بعد ان شاء الله يا ربي تعطيني ال courage باش ندير غير المونتاج، لانه ما كيكونش عندي الوقت مع الخدمة. ولكن قلت نشارك معكم هاد الايامات اللي دوزنا في تركيا، علاش لا. تاني حاجة اللي شفت عجباتني هو انه واحد الخريجات كيكونوا بالليل زوينين للناس اللي غادي يبغيو يديروا سهرات مع وليداتهم داكشي. مازال نحط لكم الفيديو ان شاء الله حتى هو تشوفوه، ونعطيكم الاسعار وفين غتمشيو وداكشي. والله يسهل على اي واحد ناوي انه يدير شي خطوة يسافر وهذا. المهم اي حاجة والحلاوه ديالها هي ملي كتكونوا مع وليداتكم ومساريين والامور تدوز على ما يرام الحمد لله. هاد القهيوه هادي كنا من العشية للعشيه تنجيو تنديروا فيها ال pause ديالنا اللي جات في منطقة ايمينينو، بما انها جات 100 متر على الفندق ديالنا حدا الترام، كنا كنخرجوا ليها كتشوف على البحر، الجلسة غزاله وكانت كتفكرنا في طنجه. لهذا عجباتني هاد المنطقة وعجبتني هاد القهوة، ارتاحينا فيها بزاف. كنا كنجيو كناخذوا اتاي انا واسماعيل، كنا تيعجبنا الشاي ميسان لا ماشي بزاف. كادي واحد ال boulangerie اللي لا يعلى عليها في تركيا، معروفة عند الاتراك، واللي جا من الاجانب ولا من الناس اللي جاية سياحة وداكشي كلشي كيجي لها. غير هي غالية الثمن. حنا خدينا جوج كيسان اتاي الشاي التركي bien sûr مع الحلويات وداكشي، كنا كنجلس 35 اورو، هي ما يعادل تقريبا 350 درهم مغربية. ولكن ملي كتاكلي الحلوة كتحسي ان c'est vrai داكشي fraîche، داكشي طازج، شي حاجة فنه غزاله ما شاء الله وتستاهل الثمن. علاش؟ لانه فعلا داكشي نقي وزوين وما عندي ما نقول الصراحه، واخا الثمن كان غالي تستاهل. de temps en temps ملي الانسان تيسافر تيعول على هاد الجليسات بحال هكا وعلى هاد السفر وهذا، والحمد لله حنا هادشي ولفناه مع والدينا الله يكثر خيرهم، هما عودونا هكا على السفريات ونجلسوا هكا في قهيوات ونتساراو وهذا. يعني هادشي مع بابا الله يخليه لينا، كنا ديما هكا نجلسوا في القهيوات في العشية ونشدو كويسات داتاي ونرتاحوا. والله يخلي لكم حتى نتوما والديكم. وجات الفرصة انني ندير نفس الشيء مع ولادي، الحمد لله الله يعطيني غير صحتي وباش نكون بوليداتي ان شاء الله ما تخصهم حتى شي حاجة. ايوا المهم دوزنا هاد الوقيتات كي كتشوفوا هنايا، داكشي كان رائع جدا. يعني جربنا الاكل التركي، الاكل السوري تما، زعما شي حاجة اللي au top. وما تنساوش ال partage وال like.